الرحمن الرحيم. ما شاء الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله. ما شاء الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. ما شاء الله.
أحسنت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الإنسان الله الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما